أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته